كده زعلان. بس بس خلاص. خلاص. خلاص بس. كده زعلانة ومقهور. اهدي. هو انا اجيب لك طقم جديد طيب؟ بس. بس خلاص. شيل الريشة من آخرها. ملهمش مواصفات بقى معينة، يعني أي برقة وأي حاجة كده. بس خلاص. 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 بس. بس اهدي. كده زعلانة ومقهور. مالك يا كوكو؟ شيل البتاع اللي عماله مدلدلة دي، بس. بتاع ضايق عليها صدقني. كل حاجة تيجي حتى السبوع. زعلانة منك كده، ابعد عني.